Hello first class students, and welcome again to your class of English phonetics and pronunciation. I'm Sara Duboni, and today's video is prepared specifically to show you the speech organs and how they do work to produce speech sounds. تسجيلنا اليوم مخصص لغرض معرفة أعضاء النطق وكيفية عملها أثناء استخراج ونطق الأصوات. So let's get started. First of all, you have to keep in mind that the speech sound production is directly related with the processes of inhalation and exhalation, عمليتي الشهيق والزفير. So how is that? ذلك الهواء الخارج من الرئتين بعملية الزفير يمر بعدة محطات. هذه المحطات هي ما تحدد نوع الصوت وطريقة ومحل استخراجه. Those stations are called the organs of speech, أعضاء النطق، والواقعة في محطة أكبر تجمعهم جميعا مع بعض تسمى the vocal tracts، أو ما سبق وأسميناه بالمسالك الصوتية. هذه المسالك الصوتية تجمع 5 أعضاء أساسية مسؤولة عن عملية استخراج الأصوات، وهي the vocal cords, the palates, the tongue, the lips and the teeth. الأوتار الصوتية أو الحبال الصوتية، اللهات، اللسان، الشفاه and finally الأسنان. كل من هذه الأعضاء مسؤول عن استخراج نوعيات محددة من الأصوات، سنتطرق لها تفصيليا مستقبلا إن شاء الله. وبعد شرح هذه العملية بصورة عامة نأتي إلى تفصيل هذه الأعضاء ونبدأ بأولها. The first organ of speech is called the larynx, الحنجرة. The larynx works as a container which carries the vocal cords. هذه الحنجرة تعمل كعلبة تحتوي بداخلها على الحبال الصوتية، وهي أول أعضاء النطق المهمة. So what are those vocal cords? The vocal cords are bands of elastic tissue lie opposite to each other، عبارة عن أوتار مطاطية تقابل بعضها بعضا. Those vocal cords can vibrate، بإمكان هذه الحبال الصوتية أن تهتز بأن تضرب بعضها بعضا بطريقة سريعة تعادل 800 مرة بالثانية الواحدة. هذه العملية، أقصد عملية الاهتزاز، ستعمد على استخراج نوع محدد من الأصوات يسمى voiced sounds، الأصوات المحسوسة أو الأصوات المسموعة. And this is the first position the vocal cords have. يمكن التعرف على هذه الأصوات I mean the voiced sounds عن طريق وضع أصابع اليد على الحنجرة، ويمكن الشعور باهتزاز الحبال الصوتية آنذاك. والآن أرجو منكم جميعا تجربة ذلك معي كمثال أثناء نطق هذه الأصوات. وانضع أصابع يدك على حنجرتك وجرب لفظ الأصوات التالية: ب، ز، ج، ن، ذ، ر، ل and ج. We can easily notice the vibration by our fingers inside the larynx. أعتقد كان من الواضح جدا اهتزاز الحبال الصوتية والشعور به تحت أصابعك أثناء لفظ هذه الأصوات. لذلك السبب تعتبر هذه الأصوات عبارة عن voiced sounds. The second position of the vocal cords is when they are drawn apart. ثاني وضع تأخذ به الحبال الصوتية هي عندما تبتعد تلك الحبال الصوتية عن بعضها البعض تماما، لتسمح للهواء القادم من الرئتين للمرور عبرها بسهولة، ما يسبب عدم حدوث vibration، وبالتالي تنتج أصواتا خالية من هذا الاهتزاز وتسمى voiceless sounds. فلنطبق ذات المثال السابق ولكن مع أصوات مختلفة فنلاحظ الفرق. فعند وضع أصابع اليد على الحنجرة ونلفظ الأصوات التالية: س، ش، ف، ت، ك، ش.
وبالمقارنة مع الأصوات اللي لفظناها قبل قليل نلحظ أن لا وجود لأي اهتزاز أثناء لفظها، لأن الحبال الصوتية قد انفرجت تماما، ما يسبب عدم حدوث أي تماس بين بعضها البعض كما في الوضع السابق. The third and the last position of the vocal cords is when they close the airstream and cause a compression below and then open suddenly. في الوضع الثالث والأخير تقترب الحبال الصوتية من بعضها البعض لتغلق الممر الهوائي نهائيا، ما يسبب ضغطا تحتها بسبب عدم مرور الهواء واحتباسه تحت الحبال الصوتية، ثم تفتح فجأة ليخرج الهواء بشكل قوي، ما يسبب استخراج ما يسمى the glottal stop. This glottal stop يساوي الهمزة في اللغة العربية، وهو صوت غير موجود ضمن قائمة أصوات اللغة الإنكليزية. This is all what we have for today. I hope I could make it easily for you to get an idea about the speech mechanism in general and the vocal cords in particular. In our next video, we will speak about the other 4 organs of speech. I mean, the palate, the tongue, the lips, and the teeth. Thanks a lot, my students, for listening, and best regards, Sara Deboni.